السلام عليكم. الاسم عبد الحميد إسعاد، مدرس اللغة العربية بمدينة إسن في ألمانيا. كنحاذر من الأصول طبعا المغربية من مدينة الدار البيضاء، حيث تلقيت التعليم الابتدائي والثانوي والجامعي، تعليم مزدوج بين عربي فرنسي. الدراسات العليا بالجامعة كانت بجامعة الحسن الثاني للدار البيضاء، شعبة اللغة الأدب الفرنسي واللغات. غادرت المغرب في سنة بداية أول السنة ديال 1987، ومباشرة بعد تعلم اللغة الألمانية في معهد جوت في الدار البيضاء والمعهد تكوين اللغة ببون آنذاك. التحقت بجامعة كولن أو كولونيا لتمام الدراسة الأدب الجرماني جيرمانيستيك. بعدها في 89 كان الطلب على أساتذة، كان هناك خصص تدريس اللغة العربية عن واسطة سفارة المملكة المغربية في بون، وكنت من المرشحين لاستقطاب أساتذة في الميدان، والحمد لله كنت من الذين اختارتهم الإدارة الألمانية نظرا للملف اللي عندي الوثائق الشهادات اللي كتخول لي للتكوين. وفعلا التكوين بديته 3 سنوات. أنا من الجيل الثاني، أعتقد أنا من الجيل الثاني بعد الجيل الأول اللي كان وصل لتدريس اللغة العربية في ألمانيا في نصف السبعينيات، يعني بالضبط سنة 1974. وأنا كنت أعتبر من الجيل الثاني اللي قام بتدريس اللغة العربية. نعم، وطبعا كانت كأي شخص آفاق مستقبلية والحلم بناء المستقبل. كنت أتمنى أنني نعمل في العمل الثقافي أو التربوي، وهذا وفقني الله سبحانه وتعالى إليه. من سنة 87 إلى 93 كملت، يعني انتهيت للتكوين البيداغوجي. الحديث الآن نتكلم على تدريس اللغة العربية في أرض المهجر بشكل عام. طبعا تدريس اللغة العربية للأبناء سواء مغاربة العالم أو الجالية المغربية في أرض المهجر هو يدخل في إطار الحفاظ على الهوية العربية، الهوية أو الإسلامية، وطبعا تواصل مع الأهل وكل الجذور في أرض الوطن المغربي. ولكن هذا الطريق لتعليم اللغة العربية لأبناء مغاربة العالم في أرض المهجر فيه صعوبات، هناك مشاكل وصعوبات. ربما يتفقوا معي كثير من الأساتذة سواء في ألمانيا أو في بقية الدول الأوروبية، غياب المناهج هنا، غياب الكتاب الموحد. ففي هذا الإطار كان لي أنا شرف أن مع الإخوة القدماء آنذاك أننا عملنا، جات الفكرة من كثير من الإخوان أننا ننتج كتاب موحد يخضع لشروط ومقاييس خاصة، يعني الطفل المغربي المولود هنا اللي ثقافته تقريبا يغلب عليها الإطار الأوروبي والعقلية الأوروبية. فهذا الكتاب دام حوالي 2.5 سنين، وخرج الوجود في منتصف التسعينات، أظن كتب في سنة 1997-98. الكتاب معروف صح اسمه أهلا، وقسمناه إلى ثلاث مستويات. المستوى الأول يتعلق تقريبا بالابتدائي، هو سمينا المستوى 1-2. هناك المستوى المتوسط 3-4، وهو المستوى العالي هو المستوى 5-6. وهذا الكتاب أهلا وسهلا يعني فيه شروط وفيه يخضع للمقاييس التعليمية الألمانية. يعني المنهج الألماني هو مختلف تماما عن
المنهاج البيداغوجي المغربي. ولكن رغم كل هذا المجهود تتبقى مشاكل مطروحة. مشاكل كما قلت في الأول غياب المنهج الموحد. فبالنسبة للمدارس الأستاذ له الاختيار، يجتهد، والكتاب كما نقول هو الكتاب ليس هو الذي يعلم الطفل اللغة العربية. نقول أن الكتاب المدرسي هو إما للدعم أو للتثبيت. أما الطريقة التعليمية تبقى للأستاذ المجموعة التي تتعلم عنده. فطبعا الأستاذ له الخيار الكامل في إيجاد طريقة التواصل مع التلاميذ، لأن أغلبهم يتكلم اللغة الألمانية أو البربرية، سواء كانت من منطقة الريف أو مناطق أخرى مغربية أطلس أو سوس. فلهذا يجب إيجاد طريقة وسطية يستطيع التلميذ من خلالها أن الأذن تتعود على اللغة العربية سلسة بسيطة، لأن تعليم اللغة العربية الفصحى ليس من السهل. يمكن قراءتها، لكن أحيانا التواصل بها ليس من السهل كما يظن الكثير. كما قلت هناك مشاكل بالنسبة للوقت. تعليم اللغة العربية بالنسبة للأطفال المغاربة العالم 3 ساعات، يحدد القانون بين 3 ساعات إلى 5 ساعات في الأسبوع فقط. وقليل أو نادر، ممكن القول نادرا أن الطفل يستمتع أو يستفيد ب5 ساعات أسبوعيا. فأغلبية المدارس، أغلبية الأساتذة نظرا للظروف ضيقة ويدرسون في مؤسسات مختلفة، فأغلبية الأساتذة لا يستطيعون تجاوز 3 ساعات في الأسبوع لتدريس اللغة. فلهذا يلجأ كثير من الآباء إلى أخذ أولادهم إلى المساجد نهاية الأسبوع، يوم السبت أو الأحد. وهناك يطرح مشكل أن السبت والأحد هو يوم عطلة، يوم استراحة للطفل، فهو على حساب نهاية الأسبوع يذهب إلى المسجد للتعليم. في بعض الأطفال سبحان الله يتعلم تقريبا 7 أيام على 7 أيام. فهنا يطرح مشكل. كذلك في المساجد كذلك ليس لها قانون خاص أو مناهج بيداغوجية أو ديداكتيك للأسف، إلا قليل الإخوة الذين يجتهدون ويعملون باش يكونوا في مستوى هذه الأمانة وهذه الوظيفة التي يتحملون مسؤوليتها داخل المساجد في مكاتب التعليم. طبعا مثل المدرسة هناك مشاكل في مجموعة واحدة، اختلاف المستويات. في مجموعة واحدة متعلمة تجد مستويات مختلفة. هناك المبتدئ بالحروف الهجائية، هناك متوسط، هناك مستوى عالي. فلهذا تجد في المجموعة الواحدة هذا المشكل. والإخوة في المساجد أغلبهم، لا أقول كلهم، لا أعمم، ولكن أغلبهم لا يستطيعون التعامل مع هذا المشكل لأنه واقع. فهناك بالنسبة للمدارس الألمانية هناك يجب تحضير وتهيئ الوسائل التعليمية كيفما كانت من كتب وأوراق عمل، لأجل نقص من هذا الظاهرة الصعبة التي يواجهها رجال التعليم غالبا، ويجدون أنها مشقة صعبة. أحيانا بعض الإخوة يحسون بالإحباط، يعني تقول أنا اشتغلت عامين 3 سنين ما وصلتش نتيجة، لأن هذا المشكل ربما ما كيعرفوش، ما كيحسش به، ولكن في الأخير هذا واقع موجود لا يمكن التغلب عليه إلا إما بتقسيم، إذا كانت إمكانية تقسيم المجموعات في أوقات أخرى وفي غرف أخرى، أو إيجاد أكثر ما يمكن من وسائل تعليمية ومن بعدها استعمالها داخل الدرس. من المشاكل الأخرى التي يواجهها الإخوة هناك
الدورات التكوينية. الدورات التكوينية بالنسبة للمساجد قليلة جدا. احنا في مدينة إسن الحمد لله هناك الأخ عبد الغني العربي نشكره على هذه المبادرة اللي كتقوم الآن بدورات تكوينية في مساجد متعددة. فهو يعني لقى الوقت ولقى الإمكانيات، فيشكر على هذا المجهود بكل صراحة. نعترف بهذا الأمر، ونتمنى أن يكون إقبال في الإخوة المدرسون، يكون عندهم إقبال على هذه الدورات، حتى يعني تخفيف المشاكل والمصاعب التي يواجهها في تدريس اللغة العربية داخل جدران المساجد. وطبعا هذا يتطلب كذلك توحيد منهج الكتاب. فللأسف أننا نجد أحيانا بعض المدرسين يعني يدرسون أو يستعملون كتب مدرسية لا علاقة لها بواقع الطفل الذي يعيش هنا في ألمانيا. أحيانا نجد كتب من بلدان عربية أخرى مشرقية يعني بعيدة جدا، فأنت الطفل تكلمه في الدرس على شيء لم يراه لم يراه أبدا في حياته. فيجب العمل بالكتب. الحمد لله الآن لاحظنا أن هنا بعض الكتب اللي انتجت في داخل أوروبا، سواء في ألمانيا وفرنسا وبلجيكا. على الأقل الإنسان الأستاذ عليه أن يقتني هذه الكتب ويرى ويأخذ منها ما يستطيع لأجل استعماله داخل أو تدريس أو أخذ على الأقل أفكار لتدريس المجموعات التي بين يديه. وكاين مشكل آخر، وهو حينما يكون رجل المدرس داخل المساجد يجب أن تتوفر فيه شروط أن يكون ربما أو على الأقل أضعف، أنا كنتكلم على أضعف ما يمكن قوله، أنه يكون عنده علم أو معرفة بسيطة على المناهج أو طريقة ديداكتيك التعليم في المدارس الألمانية، لأن هذا الطفل لا يمكن أن نعلمه بالطرق سواء في البلدان العربية عامة أو مثلا المغرب خاصة، لأن احنا عندنا التعليم في المغرب تعليم فرنسي أو مناهج فرنسية، وفرنسا حقيقة أنها غيرت المناهج تاعها تقريبا، إنما المغرب ما زال ليس هناك يعني كما يقال أبديت، يعني تحديث، ليس هناك يعني تحديث دائم. وللأسف لا يمكن تطبيق طرق البيداغوجية المغربية داخل المدارس الألمانية. يجب المدرس أن تكون عنده فكرة وعلم بما يدور في المدارس، ويستطيع بهذه الأفكار أن يدرس بها التلاميذ عنده في الفصل، حتى لا يقع الطفل حتى لا يقع الطفل بين عالمين متناقضين. الآن نحاول نتكلم على نتائج. طبعا النتائج حسب تجربتي الخاصة منذ سنة 1989 يعني هناك اختلاف طبعا في التجارب. إذا كان الاهتمام قوي والاهتمام إيجابي فطبعا النتائج كتكون إيجابية، وإذا كان الاهتمام بتدريس اللغة العربية ضعيف فطبعا النتائج كتكون سلبية وما كيكونش يعني الهدف وصلنا له. في مدينة إسن هناك الحمد لله كاين 12 أستاذ موزعين على 16 مدرسة 16 مؤسسة، وطبعا كاين التعليم ديال الصباح وكاين التعليم بعد الظهر، وهذا عنده مقاييس أخرى خاصة. ونظرا لهذا الاختلاف وهذه المشاكل اللي تكلمنا عليها في الكتب واختلاف الكتب المنهجة في المدارس مختلفة، فربما أنا في صدد جمع لا أقول كتيب ولكن كراسة إن شاء الله نجمعها. يعني هي تجربتي ديال 26 سنة من العمل في العمل البيداغوجي والعمل المدرسي، نحاول نجمعها ونعرضها على الأساتذة إن شاء الله هنا في إسن وفي مدن أخرى. هي عبارة عن كتاب أو كراسة كما قلت
كأوراق عمل تساعد الأستاذ والتلاميذ على تبسيط المجهودات في إطار الواجبات المنزلية، وكذلك حتى داخل الدرس. أتمنى إن شاء الله هذه المعلومات تكون مفيدة وأن تكون خفيفا عليكم. السلام عليكم.